السلام عليكم، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. وقبل ما نبداو ما تنسوش الاشتراك في قناتكم بنت الهمة والشان ليصلكم كل ما هو جديد وحصري. خبرنا لنا نهار اليوم على بشرى عقبي اللي كانت متأثرة وهي تهضر على اختها لانه يصادف عيد ميلادها. شاهدوا الفيديو. اليوم عيد ميلاد اختي اللي جاية مورايا، اختي توأم روحي، اختي اللي jamais حسيتها اختي. نحس روحي انا وياها شغل، نحس روحي بلي انا وياها واحد، مع انه ما نتشابهوش بزاف بزاف في العقليه، بصح ما على باليش علاش قريبه بزاف ليا. ملي كنا صغار قراب بزاف لبعضانا. وان شاء الله هذا العام الجاي يجيب لها beaucoup de belles surprises، parce que تستاهلي يا عمري، تستاهلي كل حاجة شابه في هذه الدنيا، لانه قلبك طيب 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 لأبعد الحدود. ما شفتش قلب أطيب من قلبك. قلبك نقي وقلبك طفولي وإنسانة تاع خير وإنسانة تاع واجب وإنسانة تاع يعني كي نقابل بك وما نخافش. يعني كي نقول اختي، كيما يقولوا نضرب صدري ونقول اختي، que ce soit انتي ولا هند ولا رزيقه، يعني في ثلاثة الشهادة لله والله العظيم، يعني محظوظة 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 كي نتوما في كتافي وكي نتوما خواتاتي. وصح يعني نقابل بيكم وما نحشم، ما نخاف، ما نوجع راسي، parce que نعم الاخوات ونعم التربية ونعم الفهامه ونعم الادب ونعم كل حاجة تكزيستي في الدنيا. كل حاجة تكزيستي في الدنيا نعم النعم تاعها هما خواتاتي والله العظيم. ان شاء الله ربي يعطيك طول العمر. et comme par hasard خواتاتي في ثلاثة زايدين في mois d'avril. البنات تومية زايدين le premier، فنوده زايدة le 13. ان شاء الله طول العمر يا رب ليكم كامل، ونشوفكم دايما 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 فرحانين، لانه لو كان تقيسكم شعره شوفوا على روحي نقبل عليكم، والله شعره ما نحب تقيسكم. خليهم البعض وربي يدوم المحبة. وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسوناش ب j'aime و commentaire والاشتراك في القناة ليصلكم كل ما هو جديد وحصري، ونقول لكم مع السلامة.